نشهيتكم في هاد لي بات 100% صحيين بصوص بروكولي، ساهلين في التحضير، يصلحوا للانش بوكس د الوليدات وللناس اللي خدامين. بروكولي مسلوق، بارميزان، المعدنوس، وريقة الحبق، تومة، عصير الحامض، زيت الزيتون، الملحة، البزار، ونطحنو كلشي. نزيدو شوية الزيت ولاصوص ديالنا واجده. لي بات مسلوقين في الماء د البروكولي، نزيدو لاصوص ونخلطو الكل. الوصفه ديالنا وجدات، بالصحه والعافيه عليكم. جربوها في الدار، كنتسنى التطبيقات ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم.